Okay، مثل ما قاعد تشوفون هاي البرتقاله. يقول لي هذا الشيء كلش راح تستغرب منه، ما اعرف ليش. خلونا نفتحها. اوه شيافه، شوف شوف، what، شوف شيافه مال كاكاو. باع حلو، بسم الله. What، طعمه برتقال. هاي شلون؟ شباب كاكاو بيطعم برتقال، شلون هاي؟ شوفوا شباب، حاطين لك حتى هذا البطن مال البرتقاله باعوها. شوفوا هاي شباب، هذا اللي هيك الخطوط او الشعر الموجود ببطن البرتقاله حتى هذا موجود. شوفوا هذا اللي من تفتح البرتقاله يطلع لك فد شيء ابيض هيك طويل ببطنها، هي هذا. بس يعني مو ذيك الغرابة. طبعا الشغلة اللي بعدها هي عبارة عن مسقول، بس مسقول لا حامض ولا حلو ولا مالح. راح تقولي لعد شنو هذا المسقول؟ مسقول حار. قاعد تتخيل؟